هذا بمناسبة الأحاديث الصحيحة والضعيفة. كنا من أيام قريبة على موعد مع رجل يدعي أنه المهدي، التقينا به ووجه لي سؤال صريح: أنه أنت مهدي بمعنى مهدي مسلم مهدي بمعنى صالح، ولا المهدي المبشر به؟ قال لا، أنا المهدي المبشر به في الأحاديث. وبدأ يتكلم، بدي بقى أنا أعرف من أين تؤكل الكتف. عم أسمع له، وإذا به يقول أن الأحاديث التي جاءت في المهدي بعضها صحيحة وبعضها ضعيفة. كلام سليم كويس. بعد ما انتهى قلت له ممكن نسأل سؤال؟ تفضل. قلت له إذا تتفضل تعطينا بعض الأحاديث الصحيحة وبعض الأحاديث الضعيفة التي أشرت إليها. مسكين أسقط في يده وما عاد يعرف شو بده يحكي، إلا أنه قال بعد لف ودوران، طبعا ما بيقولها سلفا، قال في الأخير: والليلة سوف لا نتكلم عن هذه الأحاديث. الله أكبر. لا بده يحكي غير شيء. قلت له ليه؟ شو كيفك؟ أنا سألتك، أنت لازم تجيب، أنت تدعي أنك المهدي، وظيفة مهدي يهدي الناس، والناس فيهم العالم وفيهم الجاهل، فيهم الصالح فيهم الطالح. المفروض المهدي الحقيقي بيتحمل هؤلاء، وليس العكس، الناس يتحملوا المهدي، لأن المهدي كله خير وكله علم إلى آخره. لذلك أنا بلح وبطالبك تجيب لنا بعض الأحاديث الصحيحة وبعض الأحاديث الضعيفة. مهدي بيك. قال بكرة بجيب لك إياها. قلت لا، أنا ما بستنى لبكرة، ومين يملك نفسه إنه يعيش لبكرة؟ خير بالعاجله. عم يلف ويدور، يلف أنا عليه ويدور إلى آخره. تراجع السلسلة بالأخير قلت له طيب، نحن نتنازل عن نصف السؤال، أما النصف الثاني ما بنتنازل عنه. طلبنا منك بعض الأحاديث الصحيحة وبعض الأحاديث الضعيفة، نعفيك عن الأحاديث الضعيفة، حط لنا بعض الأحاديث الصحيحة. ما في عنده شيء، ولو بده يجيب شيء يحج عليه طبعا. رجل مظهره ما بظنه مسلم، حدي حاسر الرأس، مدخول من البدانة، ثخين يعني، ثم لا يحسن أن يتكلم بل أن يقرأ آية كما أنزلها الله. والعجيب في هذا المسكين أنه يزعم بأنه رسول من الله. كيف؟ تمام، متبع أخوه، قال أنه هو رسول من الله لكن مو نبي. شوف الضلال، مخطط خطة عشان يموع الناس. تعرفوا أنتم الأحاديث الصريحة أنه لا نبي بعده، لكن هو بجهده الظاهر متصور أنه ما في حديث لا رسول بعده، ولذلك هو بيدعي الرسالة ما بيدعي النبوة. فأنا قلت له أنت بتقول أنك رسول، وبيقول أنه الله أوحى إليه القرآن من جديد، مع ذلك لا يحسن قراءة القرآن، بيكسر يعني بيلحن، المنصوب بيرفعه والمرفوع بينصبه وهكذا. نعم حافظ القرآن لا، لكن بعض الآيات في المصحف جاب المصحف قرأ والمصحف مشكل، مع ذلك عرف الآية. قلت له شلون أنت نزل عليك الوحي وهي القرآن لو نحن نخطئ في قراءته ما في غرابة، لأن احنا ما نزل علينا قرآن من جديد، كيف أنت تخطئ فيها؟ كنت سألته بعض الأسئلة تكشف عن جهله وعن ضلاله. قلت له أنت شو بتعتقد، الرسل معصومين ولا لا؟
المعصومين بشيء وغير المعصومين بشيء. قالوا فصل. المعصومين في التبليغ وغير معصومين في ما سوى ذلك. قلت له في عندك شيء آخر تضيفه؟ قال لا. قلت له يعني بيجوز عليهم السرقة، بيجوز عليهم الزنا، بيجوز إلى آخره. طبعا لا، شبهة قوية جدا ما التزمها، لكن كعادته فر عنها. سألته الرسول معصوم إذا في التبليغ؟ قال نعم. قلت له طيب بس أنت من ساعة تبين أنك مالك معصوم، لأن القرآن نزل عليك من جديد ما قرأته كما أنزل عليك من جديد، هذا دليل أنك مالك معصوم، بالتالي أنك مالك رسول كما تقول. وهكذا استمر النقاش بينه وبينه. أخيرا قلت له في فرق بين الرسول وبين النبي، بدي أشوف بقى شو الفرق حتى هو يعني احتكر رسالة له دون ايش نبوة. قال في فرق، لكن هذا الفرق ما بيعرفه إلا الله، ما بيعرفه أحد إلا الله. قلت له طيب أنت بتقول رسول ما لك نبي، قال إيه؟ هذا دليل أنك أنت تعرف أنه رسول غير النبي، فشلون يلتقي هذا مع قولك ما بيعرف الفرق إلا الله عز وجل؟ خلاص الجماعة الحاضرين يعني اكتشفوا ضلاله وجهلوا بالشريعة، وسبحان الله أخوه أنا وعظت اثنين بالأخير يعني. قلت له يا أخو اتق الله في نفسك، هذا أخوك أقل ما يقال فيه أنه شبه له وأنه صاحب خيالات وأوهام وإلى آخره، فأنت مالك شايفه كيف يسأل أسئلة لا يستطيع يجيب عنها. وتحديتهم قلت لهم انتم ايش تعرفوا من الشرع؟ تعرفوا تصلوا كما كان الرسول يصلي؟ انا اتحداكم الان قوم صلي. قال وما بده يصلي. انت اثناء المناقشه بيني وبين هذا شو اسمه خليل؟ وين ابو عبد الله؟ خليل ما هيك؟ خليل واخوه اسمه محمد. شو اسمه؟ هو خليل، المهدي خليل واخوه محمد. بالعكس لما كنت اتناقش انا مع المهدي المزعوم يتدخل مين؟ اخوه. لا مش هو. يا اخي هذا مو اسلوب البحث، انا عم احكي مع اخوك هلا انت ايش بتدخل؟ فإذا كان بيسمح لك أخوك أنك تحكي ما في عندي مانع، بس أنا شخص واحد بدي أحكي معه ولا معك، لأنه أنا صاير بين اثنين زاوية، كرسي هون هذا بجنبي أخوك، فمرة بدي أحكي معه مرة بدي أحكي معه، مع مين بدي أحكي؟ مشان يبرر له خطأ وشو قال أنا آذن له يتكلم، آذن له يتكلم. قالوا طيب اذا نتركك هلا ونحكي مع اخوك. لما قلنا له قوم صلي ما رضي يصلي. مين؟ لا خليل المهداي. قلنا له طيب اخي انت تفضل قوم صلي نشوف. قال لا حتى يذن لي. طيب واذن لك، هذيك الساعه ما قال انه اذن لك تتكلم وتعمل اي شيء. خلاصه يعني جهل عامي قلوبهم، لو كانوا علماء تعرف مهدي اللي اسمه ميرزا غلام احمد قادياني تبع الهند، هذا رجل عالم ودجال بالعلم تماما، لكن هذول مساكين جهال ما بيعرفوا شيء من الشريعه ولا بيعرفوا قراءه القران ولا بيعرفوا لغه ولا بيعرفوا اي شيء. سبحان الله يعني ذكرني بأن قضية حديث صحيح عن هذا الطرقي، لكن لو سألته شو هي الأحاديث صحيحة والأحاديث صحيحة ما بيعرف. هلا أنتم شايفين كيف الدعوة في الكتاب والسنة انطلقت في العصر الحالي. كل واحد يدعي هذه الدعوة. هو شكى من هذا. قال هون في الأردن إحنا محاربين في كثير، بيقول هذه مش عارف إيش وكفرونا.
لا حول ولا قوة إلا الله بالله. يهديهم.